زعلانين ولا معصبين ولا متضايقين من شي، فالحل الوحيد انه تعملوا subscribe و share وتفعلوا الجرس. okay، بعرف انه كلمة share جديدة بالهاي تبعيتنا، بس انه حبيت هالمرة اقولكن هي انه تقولوا لأصحابكن، يعني انه لازم يضغطوا subscribe و share وكل شي. يعني انه انا مش عملت لكم هيك، يعني قصدي مش نص القناة يعني يحضرها، لا يعني كل القناة يعني. okay، بعرف انه وجهي شوي هون احمر وشوي هون كمان احمر وشوي هون كمان احمر، فانا يعني بالحمرة تبعي، بالحمرة لونت وجهي كله. okay، بعرف انه مقلب المانيكير عم تسألوا، بدكن تسألوا عنه، فبصراحة يعني ولا حدا استخدمه وما نجح كمان. ف وقع بس ما انكسر. okay، انا هاي اليوم عملته قبل شوي كمان، بس حبيت انه خلي هالايد فاضي عشان ورجيكم كيف بدي اعمله. okay، فطلع هيدا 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 ال square، شايفينه؟ هيدا اللي عم بحط اصبعي عليه، هيدا طلع مش فاضي مش ناشف. okay، فانا حطيته على ال charge، فخليني اشوف. طيب، ما بأثر. okay، رح احطه هون ورح اخذ بلش بالماء. نفتحه لهيدا. بنحطه يعني قليل يعني. يعني هالقد، وما في كتير ضوء، فخليني خليني اخفف الضوء. شكلي طفيت الضوء. لا، هيدا الضوء لا. okay، بنمشي حالنا بهيدا الضوء، يعني ما في مشكلة يعني نمشي حالنا. المهم انه تشوف. yeah okay، بنكمل مثل هيدي الطريقة، نرجع نحط. الطريقة كتير كتير سهلة. لأنه بصراحة ايدي المخدة يعني محطوطة قدام الشاشة، خفت انه ما يبين شي. انا عم بعمل هيك على اصبعي عشان احط كمان هون. هيدول يعني دغري بينشفوا اذا حطيته على القليل يعني. شكله قرب يفضى، مش قصدي، ما قصدي الشارج، بس قصدي المانيكير. يعني عن جد هلا وقته. دقيقة. إذا فضي بتحطوا هيك الغطا. واو عن جد فضي. شكلي زودتها شوي يعني، لأنه صار أكتر من المطلوب. رح قللهم. اوكي بنكمل. خلينا أكمل بعد شوي. اوكي شكلي مطولة بعد كمان شوي، صار لي 8 دقايق عم ورجيكم. انتو عرفتوا شو بدي احط يعني من هيدا اللي قلت لكم اللي قلت لكم امبارح بهيداك الفيديو، اللي قلت لكم انه هو ناشف بس اللي طلع مش ناشف. فاذا نسيتوا فرجعوا احضروا لهيداك الفيديو. فلما اخلص اصابيع الخمسة، عندما انتهي سوف اقول لكم. اوكي وهلا خلصت. بنجيب التاني. بنحطه اوكي يعني مثل هيك مبين عليكم، يعني هون نصه، قصدي هون نصه، هون بس. منجيب التاني اللي كنا عم نعمل فيه. بنعمله يعني كأنه بعدنا مش حاطينه لهيدا، يعني كأنه مش حاطين شي. وصار مثل البقية اللي هون. وهلأ باقي بس نعمل التانيين. okay، لما اخلص التانيين رح اورجيكم. وهلأ طلع. okay، مثل ما قلنا اعملوا share و subscribe، share و subscribe، وكمان حطوا لايكات كتير وفجروا الفيديو لايكات، وحطوا كمان لايكات اذا بدكم. هيدي ال hi، هيدي ال hi اللي عملناها بأول الفيديو، وحطوا كتير لايكات كمان عليها. okay، بحبكن كتير، بوسات كتير، bye. بس مش عارفانة لا مش عم بوقف الفيديو. مقلب.